السلام عليكم، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير كيف ديما. معكم هشام من قناه هشام سكولن. اذا اليوم مع ليكزارسيس 7 واللي هو كيهم لو كورون الكتريك كونتينيو. دونك اذا بغيتوا تعرفوا اكثر على هذا التمرين هذا والحل ديالو خليكم معنا. Alors, on dispose d'un ampéromètre dont la graduation comporte 150 divisions et possède les calibres 10, 30, 100, 300 mA et 3 ampères. La classe de cet ampéromètre est 1,5 et il est branché en circuit sur le calibre 300 mA. On constate que l'aiguille dévie jusqu'à la graduation de 25. Quelle est l'intensité du courant? Sur quel autre calibre peut-on faire la mesure précédente? Et sur quel calibre obtiendra-t-on la mesure la plus précise? Justifiez ce choix par un calcul de précision. Alors les questions sont plus ou moins directes. Donc, on va commencer par la première question. Alors, pour la première question, c'est quelle est l'intensité du courant? Alors, il suffit d'appliquer directement l'expression de I. I égale à C fois N sur N0. بحيث أن C هي الكاليبر utilisé. Alors, le calibre utilisé. Pour N, c'est la graduation, donc le calibre utilisé le cas ديالنا هو 300 mA. Donc هو 300 mA. La déviation constatée donc la déviation اللي لقينا هي 25 و N0 هي le nombre total de graduation في لو كا ديالنا حنايا جو كخوا كانوا قالوا 150 divisions ou la graduation. Donc c'est 150. Donc d'abord il suffit de calculer. Donc I غتولي تساوي الكاليبر هي 300. alors 300 سواء نخليوها هكذا سواء نحولها لامبير ما عندناش مشكل لان هاد اي هذه غتساوي سواء بالملي امبير او الامبير. دونك نخليوها غير بالملي امبير نضربها في 25 sur 150. دونك اي داكشي اللي غتعطينا بالملي امبير دابا حيت هذه الوحده ديالهم كيتختازلوا وديجا هما غير غراديواسيون غتبقى 300. دونك شوفوا كالكولاتريس. دونك عندنا 300 غنضربوها في 25 divisé par 150 تعطينا هي 50. Donc c'est 50 milliampères. Deuxième question, c'est sur quel autre calibre peut-on faire la mesure précédente? Ça veut dire que هاد l'intensité هادي نقدروا نعبروها واش ب 10 ب 30 ب 100 ب 300 حتى هي ولا 3 امبير. الوغ هنايا خاصك تكون عارف جوج الحوايج باش تجاوب على هذا السؤال هذا. دونك question 2. alors هنايا خاص يكون الكاليبر اللي غتستعملو خاصو كبر من لانتونسيتي اللي هي ميزوري. دونك لانتونسيتي 50 خاصنا نلقاو حنايا الكاليبر كبر 10 قل من 50، 30 قل من 50. دونك ما يمكنش نستعملو هاد الجوج، ضروري يا اما غنستعملو 100 300 ديجا استعملها ولا 3 امبير. الوغ
la première des choses قلنا خاص يكون le calibre اكتبوها لكم le calibre plus grand que I, l'intensité mesurée. ثاني حاجة خاص يكون le plus proche. Ça veut dire que حنا عندنا 50 كاينه هنا. alors نقدروا نديروها ب 100 نقدروا نديروها كاع حتى ب 300 ملي امبير. مي 3 امبير هي 3000 ملي امبير دونك هنايا هذه بعيده بزاف كبيره ما خاصهاش تكون كبيره بزاف. دونك هنايا غنقولوا بلا خاصنا le calibre le plus proche. دونك من هاد جوج شنو نسموهم لي ريغل ولا شنو نسموهم جوج لي كونديسيون يعني جوج لي كونديسيون الشروط فغنلاحظوا اننا يا 100 يا 300 فقط 300 ديجا استعملنا دونك نقدروا نقولوا دابا 100 دونك نقدروا نستعملوا الكاليبر اللي هو 100 ملي امبير. مزيان دابا ندوزو l'autre question. Alors, l'autre question, la troisième. Sur quel calibre obtiendra-t-on la mesure la plus précise? Alors, هنايا في هذه الكاستيون هذه عاوتاني خاصك تكون عارف حاجة أخرى هو أنه la graduation إلا كانت كبيرة يعني plus la graduation est très grande plus عندنا la mesure est plus précise. دونك هنايا ضروري شنو غنديرو حنا عارفين الغراديواسيون اللي حصلنا عليها بالكاليبر 300 هي 25. دابا خاصنا نشوفوا بالنسبه للكاليبر 100 شحال غنحصلوا يعني شحال غراديواسيون. دونك غنحسبوها نيشان بما اننا عارفين ديجا اي شحال كتساوي. الوغ غنستعملوا نفس العلاقه اي هي سي سموها سي 1 فوا ان sur 1 0. دونك اي حسبناها هي 50 ملي امبير. دونك دابا شنو غنديرو دابا غنشوفوا ان شحال كتساوي باش نشوفوا شكون اللي عندها الغراديواسيون كبيره. الوغ ان شحال غتساوي ان هي اي فوا 1 0 sur سي 1. ça veut dire que n غتساوي نقدروا نسموها حتى هي ان 1 باش ما نخلطوهمش. دونك اي حسبناها هي 50 ملي امبير غنخليوها 50 ملي امبير ما نحولوهاش لان هذه راها ب 100 ملي امبير دونك حتى هي ما غنحولوهاش باش تختزل و ان 0 هي 150. مزيان دابا نحسبوا ان 1 شحال غتساوي لينا. الوغ 50 نضربوها في 150 وغنقسموها على 100 غتعطينا 75. دونك عندنا 75 graduation يعني الديفياسيون اللي غتكون هي 75. الوغ هنا 75 والاخرى 25 دونك عندنا 75 اكبر من 25 وبالتالي الكاليبر لو بلو بريسي هو 100. دونك le calibre le plus précis est 100 milliampères. مزيان. Ok. Justifier ce choix par un calcul de précision. Alors هنايا يعني البريسيزيون هي بلاصه اخرى. البريسيزيون سي دلتا اي sur I بحيث ان هذه هي l'erreur
absolue. Absolue. وهذه هي l'intensité mesurée. وهذه إذا درنا هذا لو رابور فهو كنسموه لا بريسيزيون. Donc d'abord عندنا I, il suffit de calculer delta I pour chaque calibre ومن بعد نشوفوا البريسيزيون شحال غتعطينا وديك الساعات on va trancher sur quel calibre on va يعني déterminer هذاك l'ampèremètre pour avoir une très bonne précision au niveau de l'intensité mesurée ديال le courant. Alors donc d'abord غنحسبوا بعدا delta I نديروا لها 1 يعني ديال 300. alors ديال 300 delta I donc بعدا delta I شنو شحال كتساوي delta I هي الكلاس لا كلاس ديال l'ampèremètre donc راه ديجا عطاوها لينا غنضربوها في الكاليبر وغنقسموها على السوم. دونك هي هادي اون جينيرال. دابا نحسبوها. الوغ دلتا اي الاولى اللي هي غتكون قلنا مثلا ديال 300 ملي امبير غتساوي لا كلاس كنعطيونا هي 1.5 لا كلاس دو لامبيرمتر. دونك غنمشيو نحسبو. دونك عندنا لا كلاس الوغ هي 1.5 نضربوها في الكاليبر قلنا هي 300 غنخليوها بالميلي امبير. علاش؟ حيت غنقسمو عليها اي بالميلي امبير و سيتو. دونك نقسمو على 100 صافي كو دلتا اي هي ديال 300 غتساوي كالكولاتريس الوغ هي 300 نضربوها في 1.5 وغنقسموها على 100 تعطينا هي 4.5 ملي امبير. مزيان. دابا نشوفوا الاخرى لوطر avant de calculer précision باش ما نتلفوش. دونك دلتا اي الوغ ديال 100 غتساوي بنفس ليكسبرسيون لا كلاس هي 1.5 سا نشونج با غنضربوها في 100 اللي هي الكاليبر وغنخليوها بالميلي امبير ونقسموها على 100. اذا من هنايا كتلاحظوا انها غتساوي هي 1.5 ملي امبير. مزيان. دابا نحسبوا البريسيزيون. alors pour la précision عندنا بالنسبه للدلتا اي ديال 300 مقسم على اي اللي هي 50 غتساوي هي 4.5 مقسم على الى عقلتو معايا راه كنا خرجنا 50 ملي امبير. دونك هذه غتساوي لنا هي 0.09 وكنديروها اون بورسونتاج. دونك غنضربوها في 100 باش تعطينا اون بورسونتاج هي 9. دونك هنايا عندنا 9% اي دلتا اي ديال 100 سور اي غتساوي الوغ هي 1.5 نقسموها حتى هي على 50 غتساوي alors 1.5 divisé par 50 غتعطينا 0.03. alors هاد 0.03 غنضربوها في 100 كالكولاتريس ديما كتزيد زيرو من عندها هي 300 هي 3% عفوا 3%. دونك هنا كيف ما كتلاحظوا هنا عندنا 9% وهنا عندنا 3%. لا بريسيزيون كتكون يعني عندنا بلوس دو بريسيزيون سي عندنا موان لا فالور لا بلو بوتيت. دونك لا فالور لا بلو بوتيت سي هي ديال 100. دونك عندنا لا بريسيزيون ديال 100
est inférieure à la précision de 300, donc on doit choisir le calibre 100 ملي. اذا كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا مزيان معايا من هذا التمرين. هذا التمرين هو يعني مهم جدا. الى فيديو اخر ان شاء الله غيكون واحد ليكزرسيس اخر في لو كورون الكتريك كونتينيو. الى هذاك الفيديو كنتمنى انكم تبارطاجيو وانكم تابوناو وانكم ديروا لايك او ديسلايك الى ما عجبكمش الفيديو، وشكرا.